السلام عليكم. اليوم جبت مقطع جديد، اليوم جايب لكم مقطع map اجنبي، واليوم معي محمد الفايروس ريان. هلا والله. هلا وسهلا ريان. متى اخر مرة لعبت map؟ دقيقة خليني افكر. من زمان والله، مرة من زمان. اخر map لعبته معاك ولا قبل سنتين والله، قديم ترى مرة. انا راجع ما لي الا فترة راجع فورت. okay. شوفوا ال map عشان ريان يعني من زمان ما لعب، جبنا اسهل map، اسهل map في فورتنايت. مو باسهل map بس بيقولون من الاسهل يعتبر. قبل ما يبدا المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، قنوات الشباب في ال description. لا تنسون كود VSL، واللي ما اشترك في القناة يشترك فعل زر التنبيهات. ابقى شيء على 800,000 هي تطلع. المهم عشان فخامة وكذا، فهمت؟ okay double speed mode. وي okay انه ماخذين speed معنا، المفروض انه ما انا ماخذ speed. كل حال شباب، اذا متنا بيروح. خلينا نموت. okay خلينا نشوف بيروح مني ولا لا. راح منكم؟ انا ما عندي. والله ما راح، ما راح يا شباب. وش نخلص ال map سريع سريع يعني؟ normal mode، normal mode. يمدينا ناخذ هذا glider red ايش؟ deploy mode. المفروض بس نرجع لهذا الازرق وناخذه، بس قاعد نستهبل. اهلا بالغباء. ما عليه شباب، ما عليه، تكبرون تنسون. تو قاعد تموت واجد، ان شاء الله الحين ما اموت واجد. okay ريان عيوني. يلا يا شباب شدوا الامة. الله بيسحب عليه، بيسحب عليه. لا لا لا، انا جيت والله، انا جيت. شف شف شف. لا لا لا، يا الهطف، موت يا الهطف. بشرح له بس. طيب انا كذا بس يا شباب، كذا بعدين نط خلاص. انا جنبك. طيب والله العظيم كنت اشرح. طيب اصبر. okay تعال. ابغى اجرب هذا الفخ. ايوه بس الثلج ما جاني. حلو. القم القم. يقطع بليس السي. والله سريعة. ايوه كمل. ايه روح. لا لا خط والله، مسكت خط والله. صامل الولد، كمل. بس ما اخذت الدوائر يا ولد. اي دوائر؟ اوه ولا اي ما محسوبة. okay ما يهم، اهم شيء القدرات. بيض الله وجهك يا سلوم. بيض الله وجهك. ويسحب يا عيال. هدوا هدوا. ايش فيه؟ ترى ما في coins، ما في V-Bucks. ليه؟ ما قلنا شيء، تبي نقول؟ قلنا. اي. طيب من ايش؟ تعال لنا في level 10. تعال تعال تعال. وشو؟ اوي لا خلاص، اللي يوصل الاول هو الفايز. هذا ايش بو؟ ليش ما طلع score محمد؟ ايش بك؟ والله ما ادري بس يعني انا ترى طالع عندي score ي 14. 14 ايش؟ اول ها؟ تعال والله طالع عندي score ي 14 والله. نقطع 14 في glitch والله ما ادري، طالع عندي 14. عادي عادي عادي. نقطع من نطه جاني جنب بيتك اصلا عادي. بس easy يا شباب، ايش فيكم؟ ما بسهل، ما بسهل. والله جنب بيتك والله. شو محمد وين رايح؟ ايش فيكم؟ يلعب على درب الغرام. يا ايش فيكم والله، مو تلعبون انتم؟ شيك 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 شيك. والله العظيم تسحيب. كيف يموت يا تعبان؟ انا يسموني ريان. والله ناوي يهوش لك الفخ عشان يطلع في وجهك. يا اخي مو راضي. لا لا انتظر. الو يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. تعال يسار على طول، يسار تطلع عليه. ايه اعطاه. طيب هذا يمين يسار حجي. easy easy يا ابوي easy. ايوه 1 2 جننتو. والله العظيم متوقع وانا ناط، اقسم بالله. بس عجبتني انتو هذا، حبيت انا. محمد هدي هدي، ترى ما حددنا V-Bucks الحين ترى. انا من رايي V-Bucks 100,000. ايوه 100,000 V-Bucks. 100,000 على اللي يخلص اول. ها pick a path left or right. نضغط نشوف ايش يختار. بلا شوف الوقفة حقته cute. كل هذا ما اختار شيء يا عيال. اقول لكم اختاروا يمين ولا يسار. اختار من يده، اختار اللي يبغى يعني خلاص بس كذا. والله مشكلة، تعبت ترى، طفشت وانا انتظركم. طعم الغبنه والله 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 ما اخليك المعزمه المليون. ايوه شوف كيف يموت، شوف كيف يموت. والله من عند الكفر والله. easy peasy lemon squeezy. طيب الحين هذه لازم ناخذها كذا. طيب ابغى اخذ هذه ايش؟ okay شباب تحدوني اخلص map على طول بدون اي نفس، بدون اي بدون اي. okay ما عليك ما عليك. وي وي لا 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 تكفى. ايوه nice. تعال هنا. lol وي عليك روح. وي هذا يمشي على الخطايا. اي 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 لا تقول لي، لا تقول لي ولا اقول لك. ايش فيه بينط بالنص؟ شخصية ترى جاكم الإع بدون صار. ما صار. كنت بقول جاكم الاعصار والله ما صار. ايوه سلوم. ايوه سلوم. ايوه what وذا يلحقه قطع ام الغبنه يا عيال. يا الغبنه. اخ فين كان عقلك؟ ما فكرت زي كذا في البداية. والله فين عقلك وانت قاعد تخترق القوانين؟ ما اخترق القوانين، هو اللي حط القوانين. اوه glider حلو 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 حلو. هدي هدي ايش فيك انت؟ ما مداك تسحب عليه. okay let's go. okay let's go. افا يا عيال. افا ايش؟ وش افا؟ افا يا عيال تسحبون علي يا رجال بلا افا. اوه للحين هذا انت ريان شكلك ما تاخذ نقاط ابد صح؟ لا ترى سبت ثلاثة انا ورا، تذكر لما مشيت مسكت خط؟ okay يا كلب قول لي في فخ. طيب توك بالعه. ما نسيت. ما نسيت. okay خل نشوف ترى بيموتون. okay قهر. بسم الله. وي وي سي سي الله ديب. لا اعطوها سي. ها سي والله انها تخرب. لا والله تضبط بالعكس، خليك تسرع وانت ناط. سو control. الو يا شباب ايش فيه؟ هدي هدي. طيب هدي هدي. وي والله قهر. والله شوف يعني المفروض انه يطلع الفخ بعدين هذول كلهم كذا بس. وي okay والله مع النار. اوه انا ليش نط بس سهلة يا عيال ايش فيكم؟ okay بس كذا ابلع من البلع، ابلع من البلع. والله قهر. الثانية صعبة. صعبة؟ لا لا تخوفني والله صعب، لانه لازم تاخذ هذيك اللي تطيرك مع الفخ فيه. اي okay يعني سي كذا. شلون؟ ما معنا ثلج ولا شيء. لازم تاخذها وتطير. okay فهمت. وخر. عرفت. انا خرا، اكلنا خرا حرفيا. بس easy يا شباب. من اللي لاحقني الذكي ما شاء الله تبارك الله. انا فايروس. تلحقوني ليش؟ هنقول لكم فكوا لي الطريق خلوني اشوف. جوي اللي يخترق القوانين ويلعب على نفسه. يا اخي جرب الاخيرة وخلاص. ايش محمد؟ ياخذ هذا وينسى الفخ. حلو okay يلا روح. nice okay اخرنا هذا يا اخي، اخرنا والله بلع كثير والله اخرنا يا اخي. بالله كم موتاتك تكفى؟ ها يا محمد الحمد لله على السلامة. ها كم موتاتك؟ الله يسلمك. موتاتي والله ما تطلع. اها دافع للعبة اعترف. okay والله ما تطلع ليه؟ I don't know. وي والله nice والله يا اخي ممتع والله سهل وممتع. اسمع ترى في فخين بعدين قدام. بالله؟ الله يعطيك الف عافية. والله نطيت والله. قلت لا تعديت انا. okay اعطانا زحلقه. nice nice nice. لا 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 انا اكلت. لا علمني صوصر انا لازم اخذ هذه. لا شوف كيف. وي بس easy. هوشتك اللي تحت. ها يا شيخ تفهم والله العضيد. العضيد. الو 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 والله بالغلط. والله بالغلط. كل ذا بالغلط يقطع شكلي. خلاص البطل الحين. okay وي النوم ليش ما تموت انت؟ والله اشوف يعني. فايروس لك يا فايروس. انا بمشي يا شباب. ها يلا استاذنكم. يلا انا معاك والله ما اخليك. قيم من 10. هذا تقييم فايروس 5 من 10. انت ما عندك الا هذه انت. وهذا اقرب حل اقدر اقيم فيه. 4 من 10. انا اقيم نفسي 3. امزح. الحمد لله على السلامة. حبيب قلبي الله يسلمك. بلع على طول بلع. يصبر ما يصبر. وي okay يا اخي صعب يا اخي. الطريق 1 من 10. 1 من 10 ال level. وي welcome. لا والله القم تستاهل. عشانك تقول تستاهل ما بعلمك كيف تخلص هذه. ان شاء الله تموت. فايروس مات يعطيك الف عافية. 7 من 10. والله اني اعرف لا تعلمني. يلا خلينا نشوف. تيمي 10 من 10 لنفسي. ام الغبن. يغش يا ابني. ودي اعطيها سي. لا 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 وين اروح؟ اوه. Okay، في يمين يسار. لا ما تاخذ وتنحاش كذا. شو هذا؟ تخش بعد. Okay، لا تكفى. فهمت؟ لا يا عيال تونا في ال level 40. لا نمشي انت ترى. شكرا لك يا سلم. الله يسلمك، دايم واجبي. ايوه. انا خلنا نصبر محمد. ايش فيك ساكت؟ غريبة. الله يسامحكم. لا والله شوف الصراحة عشان اكون معك صريح، تو يعني اكلت هوا. فلا والله اكلت الرايق. اكلت هوا صدق تقريبا صراحة. الله يسعدك، عجبتني حقتك اكلت هوا. يمشي وانا هوش له. يصير يا سلام، ما في شيء يصير. يعطيك الف عافية. وجعده ماني بجعده، جعده موت نفسي عشان ما تقدر تذلني. ها سلام، حتنبسط هنا. توي واجواي. تعال جايش يا واد، هنا حتسوي see الارض هنا. والله هنا see الارض. ما امداني. لا جاب فيني العيد. see حقك الله ياخذ، لا حد يسوي see. امرضنا. بسم الله. Nice. الو علقت اللعبة. لا والله علقت، Okay حلو. ما نوقف. الو اوي والله مع الثلج شطفت شيين ما ادري شطفت. طيب ابغى اخذ الاشياء اللي ورا. طيب انا وين اخذتها الحين؟ والله اني ما ادري. يلا شباب ايش المستوى هذا تعبان. امشي. انا الحين اخرتكم. حلو والله ما اوقف لحد. تكفى اخرتنا والله ما اوقف لحد الحين. اوريكم. لا شوف انا واقف لك والله. انا واقف لكم كمان، وقفه احترام وتقدير، وقفه الرايق والله. يا الله الجنة يا ربي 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 يموت. انا بشكلك ما اخذت الثلج انا. طيب لا تسوي see مرة، ما ينفع والله. لازم see، ما ينفع. او لازم تنزل من تحت على فوق زي كذا. ما جتني السرعة. لا والله وصلني. الله يسامحك يا سلوم. وش فيكم انت الحين؟ الله اكبر. وشلون كذا؟ الو توصل والله توصل يا عيال. شلون طيب؟ سويتها انا سويتها يا رجال ورجعني. ليش رجعني ما ادري والله ما ادري. Okay nice. اتوقع ان هنا ايوه checkpoint. قبل شوي ما اخذته. لا تنطلع على اخر شيء. اخيرا. لا ايوه. كيف يموت؟ بغى يلقم زيه، بغى يلقم. الحين ما اخذت checkpoint انت يا ريان تدري؟ افا يا سلوم انا انتظرك. وانت تنتظرني بس. يلا قيمك 7 من 10 الصراحة. طيب خذ checkpoint يا اخي بالغلط. ما يتوب ذا. اسحبني والله ما ادري. انا قاعد اخشش يمين يسار يمين يسار يمين يسار لما وصلت. قال انك هنا صح؟ انا وصلت. اي كلكم رحتوا مع اليمين يعني صح؟ Nice والله nice. عم المتاهة اللي تلحس المخ. لا بسم الله. شيك حبيب قلبي حبيبي. شيك ذكرني شيك شيك خلاص يا عمود. الله فوق. ايش صار؟ ابد والله. لا طحنا بال كمين كلنا. ايوه Okay easy peasy. انا ما بوقف خلاص. لا سلوم والله نحن وقفنا عشان level 80 level 80 level 80. انا وراك. Okay خذ هذا ال level، حرك اللي بعده. بسم الله. ما بتوقف انا تقول لي؟ اي بوقف. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه وش يعني؟ Okay بس كذا. وش ذا easy يا ابوي؟ حتى حاط لك تحت بونسترات عشان ما تموت. Nice والله. كنت اقول شلون بدخل من هنا. حلو. وين رحتوا انتم؟ وش فيكم انت الحين؟ كذا والله كذا. لا انتظرك يا. الله يسعد قلبك حبيبي. اوه نطيطه. Okay هذه easy. شوف بعلمك. طيب خليني اعلمك. طيب ريان شوف. طيب فرص صدق يقطع شكلك ابغى اشرح لك. هم الغبنه. خلاص ما ابغى اشرح، ما عرفت اسويها اصلا. يا عيال انا موقف لكم يقطع ام الليل والله. مشوا وخلوني يا ساتر. شباب فصل ولا وش؟ الو انا فزت round 100 يا بعص. مو بكذا اصبر. الو اشو سرعة والغضب سرعة والغضب سرعة والغضب. صباح الخير اخوي سلوم. شكلك تحتروني ما فطرتوا صح؟ ايه. الله يسعدك. طيب level 100. طيب ديناصور وحركات. هي level 100 مرة فله. وش ال rift؟ يقطع عم الغبنه. يا هلا اخوي. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. map بسيط سهل جدا، وهذا راح ما ادري وين راح. هي يعطيك دقيقة بجيب شيء والله، بجيب شيء. لحظة لا تجيب شيء، لحظة تكفى ما يمديك ترمي. okay disco time. يلا خلينا نروح. والله جت. ها جوي break dance dance حلو. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. ال map بسيط سهل جميل. علمونا لو تبون نلعب مابات زي كذا بسيطة، اكتبوا تحت في الكومنتات. يعطيكم العافية. قنوات شباب description. نبغى 10,000 like يا شباب. والله شوف كود VSL، كود VSL، كود VSL، كود VSL يعني لا حد يسوي like بس يمكن تجي سيارة، اي واحد يحط كود VSL يمكن. شباب انا ماني دخل، انا اخلي مسؤوليتي من كلامهم يعني. حتى انا يقطع مجاده. حتى انا اجل. المهم نعطيكم العافية ونراكم على خير بامان الله. سلام.